السلام عليكم خويا عثمان. معك عماد من وجدة، الصديق نتاع صحابي وليد، الدراري اللي غرقوا في البحر اللي كلاهم البحر. خويا عثمان، انا كنشكرك بزاف وكنشكر هذا المجهود اللي راك دايره وهاد الانسانيه اللي فيك. خويا عثمان، انا درت هذا الفيديو وكنطالب من جميع الجهات المسؤوله انها توقف معنا باش نعرفوا هاد الحقيقه. خويا عثمان، انا كنت نتمنى انني نطلع انا وهاد الدري هاد ياسير في لايف باش يجاوبنا على شي اسئله خويا عثمان اللي ما واضحاش، اسئله مغمضه. خويا عثمان، هاد الدري هاد ياسير كيقول انه قلعوه في 24 في الشهر، وانه ضرب 10 ايام في البحر، والباخره اللي طلعاتو في هذيك الجريده كاتبين انه هذيك الباخره طلعاتو في 28. هي غير 4 ايام، من 24 ل 28 غير 4 ايام. هو كيقول ضربت 10 ايام في البحر و13 يوم في الانعاش كوما، في الغيبوبه. خويا عثمان، انا بغيت نسول هذا الاخ ياسين انه كيقولنا في الاول انه دخلوا بلا جيلي، بلا ماكله، بلا ما، بلا والو. والعائله نتاع هاد الدري هاد عالي اللي في الشمال كتقول بانها تواصلت مع هذاك مول الكاياك، مشاو عنده وقال لهم فعلا انا بعت لهم الكاياك وبعت لهم 4 نتاع الجيلي. خويا ياسير، حنا بغينا غير شي نقاط ما واضحينش، بغينا نوضحوهم وصافي باش يعرفوهم هاد العائلات نتاع الضحايا. راه الامهات، راه الله عالم، الله عالم اخويا. انت عندك والديك ويخافوا عليك، راه الامهات الله عالم. نتمنى انك تعطينا شي اجوبه. خويا ياسر، كتقول انك ما قاريش، مع اني في الفيديو اللي شفته درته مع الاخ عثمان الله يجازيه بخير، في واحد اللقطه كتوري له لوبسيون تاع البحر، يعني كيدل انك قاري. خويا ياسر، كتقول نتايا في الوفاه نتاع الدراري انهم من دخلتوا للبحر وصلتوا للبوغاز، من وصلتوا للبوغاز ما بغاش تزيد بيكم. والد والاخ ديالو عبد الكبير كتقول بانهم قالوا لك غادي نكملوها عومان، انت قلت لهم لا انا ما كنعرفش نعوم، قلت لهم غير روحوا انا ما كنعرفش نعوم، انا خواف. هاك في التصريح نتاع اختك. و من تلاحوا ما بقاوش يبانوا. هكا كتقول في الوفاة نتاع والد الاخ ديالو عبد الكبير، كتقول انه من وصلنا للبوغاز الدراري شاهدوا وتلاحوا، من تلاحوا ما بقاوش يبانوا. وعالي من تلاح بقى كيغوت ويقول لك انا كنغرق، جيت طربينو نتايا جداف، قصتو به للراس، ما بقاش كيبان لك. بغينا اجوبه خويا ياسر، بغينا اجوبه على كاع هاد الاسئله اللي غادي نسولك. نتايا كتقول انكم وصلتوا حتى لجبل طارق، من وصلتوا حتى لجبل طارق وانتوما غير ساعه كنتوا عارفين البحر غادي يدير غير ساعه غادي يكون مليح فيها، علاش ما قعدتوش تما في جبل طارق؟ كتقول بانهم مشاو لكم الجدافات، وفي هذيك الجريده راه مصورين هذيك الصوره نتاع الكاياك بها بالجدافات ديالها اللي طلعوك بها هذيك الباخره. كتقول انك الكاياكي كدير لها هكا كتقلب بيك. ومن سولك من مشيتو لهاديك الباخره اللي شفتوها اللي قلت لنا بقاو كيصورونا ومشاو، قال لك الاخ عثمان، قال لك ما بقيتو نتوما لا تريشوا لا والو، قلت له كنا نريشوا وكذا ومع ذلك ما تقلبتوش. خويا ياسير، كما كتقول راه البحر كبير على كل شيء. انت ما كتعرفش تعوم وقلت لنا بلا والد وخوه كبر عليهم البحر، ولي انت ما كبرش عليك البحر مع انك ما كتعرفش تعوم. بغينا نعرفو السبب نتاع النزاع اللي صرا بينك وبين والد قبل ما تخرج، قبلها بيومين كنتو تناقشتو نتا ووالد. بغينا نعرفو السبب نتاع النزاع، وبغينا نعرفو علاش كان عندك موس صغيرة كنتي دايرها مع التليفون، وفي الاوديو نتاع عبد الكبير اللي راه مصيفطو لختو قبل ما تمشيو قال لها ياسير راه عنده موس صغيرة، راه كاين في الاوديو التسجيل. عاد والد قال لك واش ندير، راك دير بهذاك الموس رمي علينا، كاينه ولا ما كايناش السي ياسير؟ انت كتقول 13 يوم نتا كوما، زيد عليها 10 ايام اللي كنت في البحر وقلعتو في 24.
في ال10 أيام، في 13 يوم، وأنت كوما عاد 13 يوم عاد فقت، والتليفون ديالك كان شاعل في 2 في الشهر، وأنت مصيفط لختك الفيديو ملي كنت في السبيطار، ملي كنت كتهضر بالإشارة في 4 في الشهر، وأنت كتقول 13 يوم وأنت كوما. شوف السي ياسر، حنا بغينا غير أجوبة على هاد الأسئلة ديالنا. شوف راه اللي ما يديرش ما تخافش، ما ديرش ما تخافش، ولا كنتي داير غير قد هكا السي ياسر راك غادي تاخد الجزاء ديالك. بغينا نعرفو علاش ملي كنتو غادي تقلعو مع الدراري فهاديك الليلة كنتو غادي تمشيو نتوما وواحد جوج دراري اخرين بالكاياك متوانسين، علاش عكستي ليهم وقلتي لهم حتى الغدا ونمشيو؟ عليها فسرات هاد الواقعة، عكستي لهم هاديك الليلة الدراري مشاو وصلوا وانتوما الغدا عليه تبعتوهم. نتمنى منك اخويا ياسر دير معايا شي لايف ونتواجهوا، لحقاش ما كنتش داير طلع في شي لايف معايا وهو الاخ عثمان يطلعنا في شي لايف انا وياك وشرح لنا باش كلشي يرتاح. وهذا المشكل إنا لله وإنا إليه راجعون، باش الناس دير عزاها وصلوا على هادوك صلاة الغائب. بغينا نعرفو واش الحقيقة خويا ياسر. كتقول اخويا ياسر انه ما كانش عندكم التليفون، انت اللي كان عندك التليفون، وفي التصريح قلت لنا باللي التعب الكبير كان عنده التليفون، كان عندكم 1%. بغينا نعرفو أجوبة تكون مقنعة خويا ياسر، ونتمنى منك دير لايف. كتقول أنه في التالي ملي بقيت غير نتا ووالد، من قلبها بك والد، من طلعت مورها دبرت عليه ساعتين، دبرت عليه ما لقيتوش. علاش هاد السيد من غادي يطيح ما غادي يدير لا محاولة أنه يكبد في الكاياك، ما غادي يغوت، ما غادي يدير حتى شي حاجة أنها تلفت الانتباه ديالك. انت كتقول غير درت ما لقيتوش صافي. خويا ياسر نتمنى منك أنك دير معنا لايف وتوضح لنا هاد الأمور. حنا ما كنتهموك ما والو خويا ياسر، حنا بغينا غير نوضحوا الامور، وبغينا نشوف راه الله هو اللي كياكل ويحيي، ربي هو اللي ياكل ويحيي. هاد الناس كون كان الاجل ديالهم ياك شفت ملي كيوصل الاجل ديالك بغا تكون في الماء ولا في السماء ولا في دارك ولا هاديك هي ساعتك. حنا راضيين بالقضاء نتاع الله. بصح خويا ياسر حنا بغينا نعرفوا غير الحقيقه، بغينا نعرفوا غير الحقيقه. لقاش كنشوفوا الناس في لي كومونتير كاع كيقولوا لك هاد الدري كيدير تناقض. علاش اخويا ياسر بغيت نطلع انا وياك في شي لايف باش تفهمنا، وباقي اسئله اخرى بغيتك تجاوبني عليها خويا ياسين. نتمنى انا وياك نديرو لايف. وشوف خويا ياسين، شت الصراحه بنادم راه الحاجه واخا تفوت عليها 20 عام، شت الحقيقه اللي كيقول الحقيقه واخا كتفوت عليه 20 عام يولي يعاود لك نفس الهضره. علاش؟ لقاش كيشوف هذاك المشهد اللي عاشه هو اللي كيحكيه. ونتمناو خويا ياسين، نتمناو انني نطلع انا وياك في لايف، ونتمنى كي نشوف هذا الفيديو ديالي هو الاخ عثمان الله يجازيه بخير يطلعنا انا وياك في شي لايف وتشرح لنا هاد القصه. حنا بغينا غير الحقيقه تبان، بغينا غير الحقيقه خويا ياسر كما بغات تكون نتقبلوها. واش هي التناقضات؟ بغينا تفسير، بغينا تفسير لهاد الوفاه نتاع هاد الدراري. هادو راهم 3 نتاع الارواح خويا ياسر، ماشي غير 3 نتاع الارواح، راهم العائلات ديالهم راهم مدمرين. راه الله اللي عالم بهم. نتمنى خويا ياسر انك من تشوف هاد الفيديو هو الاخ عثمان ونطلعوا في شي لايف انا وياك باش كلشي يكون مرتاح، باش تاع هاد العائلات هاديك الجمرة اللي فيهم طفى شويه خويا ياسر. شكرا اخي عثمان، وشكرا بزاف على هاد المجهودات اللي راك دايرهم معنا. نتمنى لك التوفيق خويا عثمان، شكرا.